كيف هذا الشخص ماهوش نورمال، حتى في العمر الواحد والأربعون كان راح يسجل هاتريك. هذا ماهوش بشر، هذا آلة تهديفية ومن الصعب أن تنتهي. رونالدو الآن اقترب كثيرا من الهدف الألف بهدفين اليوم، أصبح عنده 957 هدف، بقي له 43 هدفا فقط. جميع اللاعبين عندما يكبرون في العمر ينتهي عندهم الشغف، إلا هذا الرجل كلما كبر زاد شغفه كثيرا. عقلية نادرة وحاجة استثنائية. يا صاحبي كما قيس تعيا في كل مباراة، في كل دوري، في كل بطولة، إلا وكان حاضرا فيها، رسم نفسه هدافا لها مع مانشستر يونايتد ومع ريال مدريد مع اليوفي مع النصر. لا يهم المكان أو الفريق، الشيء الثابت هو رونالدو. بصراحة بعد اعتزال رونالدو من أين لنا بهذه العقلية وبهذا الأهداف وبهذا الاستثناء؟ إن لم تكافئه هي كرة القدم بكأس العالم 2026 فهذا أكبر ظلم. يا لشخصيتك يا رجل، يا لكريستيانو الذي يقاتل على كل لقطة وكل تفصيل، وكأنه لا يريد أن يندم على شيء بعد أن ينهي